Alors, كان دابا كنتسمع. Oui, une fois تنطلع انا وياك حتى ساكوب عاوتاني ساكوب. باش في نفس الوقت. الوغ بغينا نقولوا لهم على هاد لو ستريس هذا، كيفاش يتعاملوا معاه في هاد الايام ديال الخلعه اللي حنا خايفين فيها مثل الكورونا. D'accord, d'accord. Donc أهم حاجة باش نتعامل مع شي حاجة، أول حاجة هي أنني نعرفها، وهذه c'est une chose اللي هدرنا عليها قبيلة. Maintenant فاش كنعرف الحاجة كنولي نعرف كيفاش غنتعامل معاها. Donc je passe à la compréhension. Je dois comprendre هاد الحاجة. Et باش نفهم هاد لو ستريس خصني نسمعلو. Je dois l'écouter en quelque sorte. يعني savoir ce que هاد لو ستريس كيدير عليا بعدا أنا au niveau de mon corps pour le comprendre. داكور. Je peux pas entrer dans mon cerveau, نعرف شنو كاين فيه, mais je peux bien sûr, bien évidemment, travailler sur mes pensées. Mais quand c'est au niveau kinesthésique ou là, au niveau de mon corps, في الجسم ديالي, ديك الساعات, je ne peux plus rien contrôler. Je dois juste observer ce qui se passe. Donc, j'observe ce qui se passe en moi. Je ferme juste les yeux ou je peux commencer par juste une respiration abdominale, mais le ventre. هذه واحد الحاجة اللي دايما تنهضر عليها. قد ما غادي نعطي لراسي لا ريسبيراسيون قد ما غنوصل لوكسيجين للراس ديالي للدماغ ديالي قد ما غادي نقدر نديتوندا اي كون جو في كومونسي ا اوبسيرفي لو كور ديالي ولا غنولي نلاحظ الجسم ديالي حتى الذكاء ديالي au niveau de mon corps غادي يكبر et donc les réactions ديالي غادي يكبروا معايا حتى هما غادي يوليو ذكيين اكثر. حاجه اخرى سي كو لو ستريس يعني الا كان ça veut dire que كاين ان انتي ستريس. Et on va rester دايما في les remèdes naturels نعيطوا l'anti-stress اللي هو l'ocytocine, l'hormone ديال l'anti-stress naturel. Donc comment je vais favoriser هاد l'apparition ولا هاد la production في le corps ديالي ديال l'ocytocine, je vais faire l'exercice physique par exemple. Ah là je fais les exercices de la respiration, les exercices de la méditation. On peut trouver bzaf ديال les vidéos اللي فيهم tout ce qui est méditation guidée, qui est les exercices de la respiration en marchant ou la respiration de la abdominale. On peut faire une méditation pleine conscience, on peut faire du yoga, de l'exercice physique également. نقدروا نديروا هادشي كامل كاع هاد les activités نديروهم للدار. On peut faire des actes de générosité, ça augmente aussi l'ocytocine. Quand je fais un geste de solidarité, quand je donne rire une information une personne اللي ما عارفاش ou là je lui envoie juste واحد la vidéo راه كنكون كبرت عندي هاد l'ocytocine ديك الساعات. Donc هادو des remèdes اللي نقدروا نعيطوا ليهم des activités où on crée واحد l'équilibre و comme ça غنخلي لو سيرفو ديالي ما كيمشيش التفكير ديالو غير في كورونا فيروس مثلا غير في هادوك لي ديكلانشور اللي غادي يقربوا ليا يعيطوا ليا على لي ديكلانشور émotionnels en quelque sorte. Mais je vais faire appel à d'autres choses, des sources d'information, des sources de divertissement, des sources de plaisir également. Et كنكبر فيا هاد l'équilibre هذا وكنعرف نخرج من هاد لا بيريود ديال لو كونفينمون ولا لا بيريود اللي فيها l'inconfort وانا j'ai grandi. ماشي je me suis régressée. وي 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 عجبني كيفاش شرحتي ليكزارسيس ديال ليكيليبر وشنو كيدير على لي زورمون باش كثر الناس يقتنعوا بهاد لي زيكزارسيس. باسكو كاين اللي كيقول لك وحنا فين ما كنهضروا على ستريس كتقولوا لنا التنفس ولا كتقولوا لنا اليوغا ولا كتقولوا لنا داكور. مي سي امبورطون دو كومبروندر بانه هاد الحوايج هادو راهم تيلعبوا على لي زورمون ديالك. دوكو الا لعبوا على لي زورمون ديالك راهم لعبوا على لو سيستيم ديالك. دونك داكشي غادي يكون سيستيماتيك. سو سون دي شوز اللي تيتكونوا انت ما عندك حتى علاقه بهم. يفو جوست كيف ما قلتي تقراهم في راسك تعرفهم تيدونتيفيهم ودير لهم الحوايج اللي غادي يديكلونشيوهم. اي كوم سا الناس كيتقتنعوا بلي بصح راه سو سون دي شوز اللي Exactement. كاينين اللي واقعيين. Oui. سي زعما سي تري بيان دي. بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس ديال التنفس اللي كنهضروا عليهم، كاين اللي يعني انت شنو كيفاش كتنصحي الناس يستعملوهم او لا يديروهم وامتاش زعما بوغ جيري هاد لو ستريس هذا؟ انا
أي حاجة أي réaction طرات au niveau de notre corps أو لا كنت face لواحد l'inconnu واحد l'inconfort مثلا في هاد لا بيريود ديال لو كونفينمون بديت كنفكر في دي سيناريو اللي هما ماشي مزيانين او لا قبل ما نعس طار عليا النعاس كي نورمال باسكو جو ريست قدام لي زانفو نهار كامل دونك كنتخلع نهار كامل ولا كنديكلونشا في الليل راه ما عادش يجيني النعاس دونك هذيك الوقيته اللي غنحس بها في داك لانكونفور ولا غنحس براسي سا نو فا با ولا جو بونس فواحد لو فيد دونك غادي نعيط لداك لو فيد pour grandir je me dis tiens هاد الوقيته هادي عندي c'est un vide que je vais créer que je vais utiliser maintenant pour grandir et je commence à faire les exercices alors je partage pas mal d'exercices sur la page ديالي وحتى في يوتيوب aussi on peut faire واحد l'exercice مثلا pour الناس اللي ما غاديش يدخلوا يشوفوا toute une vidéo je peux juste une fois que je ressens quelque chose qui ne va pas je suis بزاف les pensées كنفكر في المستقبل شنو يمكن يوقع او لا حسيت براسي ديكلونشي شفت شي خبار ماشي هي هذيك وحسيت براسي ماشي هو هذاك بعدا نجلس وي يعني جو شونج دو بوزيسيون كنت واقف نجلس كنت جالس شي بلاصه جو شونج دو بلاص اي بار لا سويت جو كومونس ا ريسبيري بعدا je commence à respirer parce que la respiration ترجعني la conscience. Oui. Et quand je vais devenir conscient, je vais pouvoir comprendre ce qui se passe en moi, à l'intérieur de moi et autour de moi. Et du coup, je vais pouvoir agir. Agir sans respirer, sans avec la conscience, donc, je respire et après je ferme mes yeux. Je ferme mes yeux pour pouvoir me recentrer. J'observe ce qui se passe dans le corps d'Yali. Qu'est-ce qui ne va pas? Si je ok, je l'accepte. Ce n'est pas grave. C'est mon corps qui est en train de s'exprimer. Je sens que quand c'est normal. Je l'accepte aussi. Et j'observe tout ce qui existe dans mon corps. Et je laisse je respire. Je me concentre juste à la respiration. J'ai une idée, يعني le trop penser يعني je reste في la sphère ديال rationnel ديال الدماغ ديالي je continue juste à respirer une fois نحس براسي je calcule على شحال كنغيسبيري غادي نولي مركز في حاجه اخرى automatiquement c'est automatique العقل ديالنا on sait pas comment il fonctionne من الداخل ديالو mais انا ديك الساعه je vais forcer هاد le mode de pilotage en quelque sorte qui est manuel qui n'est pas automatique ما نخليش في l'automatique danger de survie سير نقص سير غوت سير بكي سير وقع لك شي حاجه mais je vais juste commencer à respirer à observer et à laisser évoluer داكشي كامل اللي عندي au niveau de mon corps حتى نحس براسي je suis apaisée. Et c'est en même temps كتعطي وقت لراسك هادوك لي زيموسيون اللي كيدوروا فيك كتعطيهم الوقت لانه لي زيموسيون راه ما خاصكش تحبسهم او لا تكبتهم او لا ما تعيشهمش لا عيشهم خليهم يدوزوا باسكو ملي انت كتوقفهم راه كتضر راسك دونك التنفس كيساعدك باش انك تو اكسبت هذاك لي زيموسيون كاملين تو لي اكسبت اي ابري كتخليهم يدوزوا بسلام ما كيكونش لي ديغا ديالهم يعني كبيرين بزاف بحال الا ما خدمتيش عليهم في داك الوقيته. اي ان ميم طون جيمري بيان نشوفوا من عندك شنو هي الطريقه ديال التنفس الصحيحه اللي يقدروا يديروها من يبغيو يديروا ليكزارسيس. انا دائما جو دون لا بلو فاسيل هي الابدومينال من لو فونتر ديالنا يعني جو في اونتري دو لير غادي ندخل الهواء من الانف ديالي من لو ني ديالي حتى غتنفخ لي الكرش ديالي من بعد كون جو في faire sortir هذاك الهواء من لا بوش ديالي غنبقى كنخرج فيه حتى كتفش الكرش ديالي كنحس بها دخلت فيا جو فير اون ديمونستراسيون رابيد دونك من الاحسن لا بوزيسيون اللي نكون جالس ديك الساعات دو بريفيرونس نكون اسي يعني في واحد لا شيز لا كانت لا شيز فيها لا كودوار ديالها يعني هذوك عندها الجناب ديالها جو في ديتوندر لي زيبول ديالي نرخي لي زيبول ديالي ما بقاش طوندو
tendu يعني انني راني جو سوي ديك الساعات في لو ترو بونسي في لا رياكسيون راني مشدود مقبوط Mhm. دونك نرخي الكتاف ديالي اي نخلي من الاحسن الرجلين ديالي في ان كونتاكت ديريكت افيك لو سول باسكو سا كري اون انرجي et on sent واحد l'apaisement من عند لا تير من لو Oui, سول. oui. Et je commence juste à respirer, à faire entrer de l'air من le nez ديالي حتى تتنفخ لي الكرش ديالي et je fais sortir هذاك l'air حتى كتفش الكرش ديالي tranquillement, doucement حتى كنحس براسي apaisée. D'accord, très bien. Très bien. كاين عاوتاني انايا سكو جيم بيان كوم اكزرسيس باش تحيد لو ستريس سي المايندفولنس اي سي كيف ما قلتي علاش تفكرتها دابا على ودني هضرتي على لو سول وهذا حتى هو تمرين رائع لانه كيخليك تعلم كيفاش لي زيموسيون اللي كاينين في الكور ديالك تولي تعرفهم بالضبط فين كاينين. سبحان الله كتولي عندك واحد لا كاباسيتي فريمون دو لوكاليزي داك البين فين كاينه وكتخدم عليها بلا ريسبيراسيون اي كيفاش كتولي كتخلي العقل ديالك يمشي ويجي كتحكم فيه انه يفكر او لا ما يفكرش. جو سي با واش عندك تجربه مع المايندفولنس ولا لا؟ سي سي وي جيمري بيان نسمع منك تجربتك معها. انا اللي جيت هضرت على لو mindfulness l'objectif c'est de développer واحد l'intelligence وي corporelle avec une intelligence اللي هي émotionnelle. Donc انا comme exercice اللي نقدر نعطيه في هاد لو كا هذا سي جوست دوبسيرفي دوك البليصات اللي كتقول كنحس بليموسيون فين كاينه في لو كور مي جو مي دي كو سي با اون ايموسيون ديك الساعات سي جو مي دي كو جو ريسون مثلا لا بور اللي هي ليموسيون دونك انا جي repéré la peur من بعد l'exercice j'accepte la peur et après je me dis où est-ce qu'elle s'exprime هاد la peur في le corps ديالي dans quelle partie et comment elle s'exprime. Et je commence à observer. Ok, je la laisse s'exprimer. غادي نلقى راسي هذاك في l'exercice وسط l'exercice كنكبر هذاك l'intelligence ديالي corporelle avec mon intelligence émotionnelle parce que j'ai compris que j'ai des émotions, que je dois les exprimer et comment je vais pouvoir m'autoréguler فيهم. Donc كنكون كبرت بزاف ديال لي انتيليجونس خدمت شويه ديال الانتيليكتويل من بعد جو سوي ديسوندو في لو سيرفو ديالي ايموسيونيل اي ابري نزلت لا سفير اللي فيها لو دونجي ولا اللي كي سيكسبريم في لو كور ديالي. لو كور ديالي سي فري اون فيت حنا نقدروا نقولوا بانه الا بغينا نبداو نماناجيو الستريس خاصنا نكونوا واعيين او كيف ما شرحتيها دابا الوعي ديالنا بشنو كيدور في الداخل ديالنا ننميوه ونعليوه. دونك هاد لي زيكزارسيس parmi لي شوز اللي كيخليونا نعليو الوعي ديالنا بالذات ديالنا هاد لي زيكزارسيس هادو ديال التنفس. واش كاين دوطخ زيكزارسيس كو الناس يقدروا يديروهم باش يوليو يعني يقدروا يتحكموا في هاد لي زيموسيون اللي كيدوروا في الداخل ديالهم سورتو الا كان ستريس او الخوف من باغ اكزومبل هكذا الكورونا ولا المرض ولا اي حاجه. Le خوف من كورونا automatiquement il faut le comprendre. Il faut laisser juste l'émotion s'exprimer avant tout. Maintenant, par des مرات, on ne peut pas tout laisser. Tout زعما guérir. Parce que كاينين des empreintes مثلا غتجيني la peur ديال كورونا mais l'origine ديالها elle remonte à d'autres peurs. اللي عشتهم في حياتي d'autres expériences اللي كانوا عندي. Donc واحد la charge émotionnelle اللي الانسان ما يقدرش يدخل لهذاك لو باسي لهذاك لو تروماتيزم مثلا اللي كان عنده شحال هذا في لو باسي pour qu'il arrive à accéder la charge émotionnelle اللي كاينه تماك. C'est ça ce qu'on fait en fait في les thérapies brèves يعني تمشيو ندخلو في هذيك l'empreinte اللي عندنا في لو باسي pour pouvoir la guérir et par la suite l'expression ديالها في لو présent ما غاديش تبقى automatiquement parce que تحيدات من لو باسي. Pour le faire avec soi, ce n'est pas possible parce que tu dois être guidé. Oui. Ça nécessite que tu sois supervisé, guidé, la personne qui va pouvoir faire sortir هادشي من عندك. Mais l'instant T, si je veux juste
m'apaiser l'instant T, ce sont les exercices de tout ce qu'on a dit. Et l'exercice que j'ai donné l'exercice que j'ai fait à Fatima Zahra, le mindfulness et tout ce qui est méditation. Méditation, pleine conscience, avec des vidéos sur YouTube qui nous guident. Donc, elles sont vraiment apaisantes, qui me disent le soir, qui me disent quand tu te sens stressé. L'objectif d'elles, c'est que tu arrives à te centrer avec le moment. Et comme ça, tu arrives à développer la conscience d'Alec l'instant T et de ne pas rester focus juste à la l'inconfort اللي طرا في هذيك الوقيته. وي وي دونك حنايا الا بغينا نقولوا للناس ملي تكون نتايا كتعامل مع ستريس واحد الوقيته راه خاصك تمشي عند شي حد اللي يعاونك. راه دابا حنا بهاد لي زيكزارسيس غادي تقدر تخدم بهم بحال الا قلتي شي واحد غادي يجري كاين فواحد لاكورس كيجري غادي يجري غير كالكو متر واحد الوقيته غادي يوقف ما غاديش يقدر يكمل لانه خاصو شي حد اللي يخدم معاه باش يزيد يكمل. امتاش خاص لا بيرسون تمشي او لا ال دوا فير ابل ا شي واحد اللي هو مختص باش يعاونها اكزاكتومون بهاد لي ثيرابي وهادشي باش انها تخدم على هاد لو ستريس من الجذر ديالو. C'est surtout quand on n'arrive plus à contrôler le présent d'elle. Yani, je fais de mon mieux. J'essaie de chercher, de me renseigner, de savoir ce qui se passe en moi. Et je n'arrive pas, ça donne pas l'effet. Maintenant, les exercices de respiration, je respire, mais il y a des personnes, maintenant, les crises de panique. Maintenant, tu vas rester concentré avec la respiration, mais ça va pas pouvoir faire quelque chose, parce que tu vas quand même rester le reptilien ديالك يعني le danger de survie اللي عندك ديك الساعات قلبك كيضرب بزاف. Il y a le trop penser avec le reptilien اللي تا هو خدام معاك بزاف, tu peux pas sortir من داك l'instant بوحدك. Ça va nécessiter un travail. Donc si je vois que le travail journalier que je fais ما كيعطينيش des résultats, ça veut dire qu'il faut que je consulte. C'est comme شي واحد مثلا اللي شي واحد اللي خصو مثلا يحيد واحد 20 كيلو ولكن ناريف با انه يحيدها بلا بون فاسون ou le chemin le plus rapide, le chemin critique. Donc غادي نمشي عند une personne qui va me guider pour que je perde mes 20 kilos. Donc كل اختصاص كل personne كل حاجه دارت سبيسياليتي ما دارت الا باش يكون عندها واحد une sorte de منفعه. Voilà, exactement. Et il faut dire que ماشي عيب وماشي حشومه انني je fais appel لشي حد اللي يعاونني. Et il faut dire aussi que il faut vraiment الواحد ملي يحس براسو بانه صافي هو ما قادرش بوحدو يقلب على الحل, ما يخليش راسو في البواطه ديالو مسدود عليه. باسكو كاين كيف ما قلتي كاين الناس اللي هما صحاب الاختصاص اللي هما يقدروا يخرجوك من هاد الحاله اللي انت فيها. اي دي فوا سو سون دي شوز فريمون لي صغيورين كيف ما قلتي مربوطين بشي حاجه في لو باسي صغيوره واللي انت كتبقى كتركب عليها وتبني وتعلي alors que c'est facile زعما تقدر تخدم عليها وتمشي. et donc بعض المرات حتى جو بونس من غير ما انه يكون انت عشتي شي اكسبيريونس قبل, بعض المرات غير انت كتبني فكره وهميه وبازي على هذيك الفكره الوهميه كتولي عايش وباني دي زيستوار ومستريسي راسك من والو. انا جو مغابيل واحد لو كا ديال واحد البنيته المهم او كور د لا سيونس وقالت لي بلي انا ما كنمشيش ندير الرياضه, ما كنديرش الرياضه وانايا الا درتها وانا ما نقدرش ندير داكشي اللي انا باغا نوصل ليه. علاش؟ لانه داكشي اللي في بالي ما غاديش نقدر نديرو حيت انا ضعيفه في الصحه ديالي. علاش؟ قلت لها شنو اللي زعما ملي بقينا في لا سيونس شنو اللي خلاك تحس بهذا؟ حيتاش انا ملي تنجري تنبقى تنلهت وتيبقى قلبي كيضرني, انا مريضه بالقلب ومريضه بالراس. هي بقينا في لا سيونس قلت لها عرفتي مهم ابري اون لونغ ديسكوسيون قلت لها شنو غادي نديرو؟ غادي اول حاجه بروميير شوز اللي غادي ديري غادي تمشي دوزي
واش عمرك مشيتي دوزتي؟ لا، ما عمرني ما مشيت دوزت. اوكي، غتمشي دوزي، حيت ماشي انت اللي كتحددي واش عندك القلب ولا الراس ولا الريه ولا كوك سوسوا. غتمشي دوزي وغادي تشوفي. ملي مشات دوزات لقات راسها ما عندها حتى شي حاجه، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك، ما عندها قلب، ما عندها راس، ما عندها حتى شي حاجه. جوست كو هي دارت واحد الفكره في راسها، وهذيك الفكره بازات عليها وضربات بحال قلتي المستقبل ديالها كله. انا ما غاديش ندير هذه، ما نديرش هذه، علاش؟ حيت انا مريضه، وحيت انا. دونك صحيح. بحال هاد لي كا هادو اللي هما فكره وكنبني عليها. كيفاش نقدروا ننصحوهم يتعاملوا مع هاد لي كا هادو، او لا هي هما كيفاش يغيروا؟ هي أي فكرة نعرف بالله كناخدها عندي، يا إما غنكبرها فيا يا إما غنحيدها. نقدر نكبرها وغتولي عندي اون كرويونس ليميتونت، كيما كنعرف معتقدات اللي ما كيعاونوناش في حياتنا، اولا غتجيني واحد الفكره وما غاديش نديها فيها. دونك ميتنون انا كومون جو بو كونترولي هاد لي بونسي اللي غادي يجيوني ولا هاد الافكار ديالي، يعني نتعامل معاهم كمعطيات قبل اي شيء. نتعامل معاهم معطيات، والمعطيات كيمكن يتغيروا كيمكن يتبدلوا. يعني هذيك الحقيقه اللي عندي انا اللي كنكونها، دايما نخلي راسي معرض لحقائق اخرين ونقول في راسي بلا راه كاينين حقائق اخرين، باسكو في لا فيناليتي ما كايناش واحد الحقيقه اللي هي جينيرال عند الناس كاملين هي اللي صحيحه. مي نقول لراسي وي سيرت عندي حقيقه، مي سا نوبيش كو يمكن نلقى حقائق اكثر اللي يمكن يعاونوني. جاتني فكره جو مو دي واش كتعاوني ولا ما كتعاونيش هذه الفكره، واش غيمكن تعاوني على لون تيرم ولا ما يمكنش تعاوني. لا كانت غتليميتيني فسا فو دير كو خصني نبدل هذيك الفكره ديالي. واحد التمرين كنقدروا نديرو هو انسبيري من لا بي ان ال. فاش كيكون عندك واحد الفكره اللي ما كتعاونكش، كيقول لك واخا جو بونس مثلا تنفكر انه لا درت سبور غتوقع ليا شي حاجه في قلبي، ولا ما اوكي. عندي حتى شي حاجه في القلب ديالي. اوكي. كيسكو جو ريسون، شنو كنحس فاش كنفكر بحال هكا؟ كنحس براسي ليميتي، كنحس براسي مكتئب، ما عجبنيش الحال، كاعي لحيتاش ما قادرش انني ندير سبور. اوكي، شنو هي ليموسيون اللي باغي نحس بها في ديك الساعه؟ ونحس براسي فرحان، الناس كاملين يبغيو يكونوا فرحانين. دونك وي. سي جو فو اريفي لهاد ليموسيون هادي اللي هي الفرحه، كيفاش خصني نفكر؟ نفرح. دونك وي. هذا كتمرين كيقدر يعاوننا. اولا جو بو بونسي ا اون بيرسون مثلا، بالنسبه لي انا ا موديل، كتجيني ديك لا بيرسون واو في هاد لو كا ديال لو سبور، شو شحال كدير ديال لو سبور، شو كومون ال ريجوي، ال سو ريجوي في داكشي اللي كدير. اي جو مي دي تيان هاد لا بيرسون شنو هي هاد لا بونسي اللي غتكون عندها باش كدير هاد لو سبور هذا. اي جو سي افوار لا ميم بونسي كيفاش كانت غتفكر. دونك انا كيس كي اونبيش انني نفكر بحالها. دونك كوم سا كنولي نخدم على الافكار ديالي باش كنقاد بهم واحد لي كرويونس ولا واحد المعتقدات اللي يمكن يعاونوني في الحياه ديالي انا. اي ديما إيه. نقول الحقيقه ديالي اوكي كاينه، مي واش معاوناني ولا ما معاونانيش؟ لا ما معاونانيش ا ريفوار. وي اكزاكتومون. انا هادشي اللي بغيت نقول هو انه واخا تكون شي حاجه اللي هي فاكت، ولكن بحث فيها. بحث سيتادير ماشي تاخدها كيف ما جات تعطات لك وتقبلها وصافي. لا، تعطات لك ولكن ال تو ديرونج في حياتك، دونك قلب فيها. مازال الا تعطات لك وكانت مريحاك، يعني شي حاجه فاكت، شي حاجه اللي هي واقعيه ولكن مريحاك انت تعجبك، يعني ما عندك علاش تبدلها. باغ اكزومبل كتاخذ منها الفرحه، كتاخذ منها جو سي با موا، كتموتيفيك شي حاجه زوينه، كتقول خليها ما مبرزطانيش في حياتي. لكن فين ما تكون شي حاجه مبرزطاك في حياتك، واخا تكون يعني انت كتشوفها لا راها ثابته، لا، قلب وحاول انك تبدلها بالطرق اللي عندك اللي بين يديك، سواء قدرتي راسك بدي زيكزارسيس، سواء قدرتي تستعن بشي حد، سواء غير تسول لي زيكسبيريونس الاخرين. اي ابخي بشويه بشويه، مهم حاول تخدم عليها تبدلها. لانه كاين حتى واحد العامل اللي هو العجز. كنجي انا كناخذ الحاجه كنأكسبتيها كيف ما هي وكنخليها سكيفي، كنموت في داك العجز ديالي وما عمرني ما كنبدل حياتي. دونك لا، انا نحاول نخدم عليها. انا دائما راه كناخذ لي شوز من لو كوتي، يعني كنهضر عليهم كونسيامون، يعني كيفاش وي انا كانسان واعي بلا سيتوياسيون ديالي، شايف راسي هاد الحاجه كتبرزطني، ما خاصنيش نخليها، خاصني نخدم عليها. دونك سي ان بو سا. وي
حتى في لو ستريس انا كتعجبني، ما عقلتش فين كنت قريتها، بانه لو ستريس حنا كنجيبوه. لو ستريس حنا كنجيبو، كاين لو ستريس كاين، لكن لا بلوبار دو طون ستريس حنا كنجيبوه وكنكبروه، عوض ما ناخذوه من واحد القنيته صغيره كنفخوه حتى كيولي هو مخطينا. اي سا ريفيان لنفس الفكره، هو انه حتى في الستريس عرف كيفاش تتعامل معاه. ما تزيدش تكريي بلوس دو ستريس وتكبرو. دونك شنو الحاجه اللي مبرزطاني؟ كيف ما قلنا قبيله، حنا قلنا بتمارين نقدروا نعرفوا هاد لي زيموسيون كلشي، مي ليفينمون لوي ميم او هاد ليفينمون هذا اشنو مبرزطني فيه؟ الكورونا اتس ا فاكت، شي حاجه اللي تكتبت على العالم كله، حنا ما قادرين نبدلوا فيها حتى شي حاجه. كاينين شي حوايج اللي هما خالعيننا، اتس ا فاكت، ما عندنا ما نديرو. كاينين الاخبار، كاينين فيديوهات، كاينين. دونك هادشي كلشي كيخلق عندنا ستريس، كيزيد ستريس، لكن حنايا نقدروا نقصوا من هاد الستريس هذا تو سامبلومون. تنقص من يعني شنو كنسميوها، يعني الاكسبوجر، انت تكون اكسبوزد لهاد الاخبار هادو، نقص منها Oui, كومسا باش tout à fait. حتى تنقص عليك هذاك لو ستريس اللي كاين. كنتسمع ياك؟ Oui, oui, oui. الوغ كيسكو كنسمع. تو بونس من زعما لو كونسيبت انه باش تنقص من لو ستريس، نقص حتى من انك انت تاكسبوزي راسك للحوايج اللي Exactement. كيستريسيو. Tout à fait, tout à fait. Je suis entièrement d'accord معاك فاطمة الزهراء في الشيء اللي قلتي كامل جميل. وواحد الحاجة، جملة واحدة ديما كنقولها، يمكن أنه العالم كامل يتغير، لحيتاش فينالمون الإنسان واخا يبغي يكون ستابل ويكون تيقلب غير على أنه العجز ولا ما يدير والو، راه هو إلي بلاصي في واحد لو كونتونون، يعني شدنا واحد لو كونتونون اللي كيتحرك طول طون، وي دونك كيتبدل. الا تبدل صافو دير كو حنايا خصنا نتادابطاو مع هذاك لو كونتونون باش دائما نجيو فيه، يعني باش نبقاو عايشين في هذه الحياه on doit s'adapter مع هذا لو كونتونون. maintenant oui exposer les infos et tout on a la responsabilité على اي حاجه كنحسوها، كيف ما عندنا المسؤوليه ديالنا لاي حاجه كتوقع لينا. يعني اي حاجه كتوقع في الحياه ديالي كانسان جو سوي ريسبونسابل عليها، واخا يديرها ليا واحد اخر، واخا في ما بيرسيبسيون يجيني انه واحد اخر اللي دار ليا ديك الحاجه، واخا تكون في لا رياليتي ديال تو الموند انه داك لا بيرسون هو اللي دار لي شي حاجه، انا جو دوا كونسيديري كو انا جو سوي لو ريسبونسابل ديال اي حاجه كطرا لي في حياتي. دونك طرات الكورونا فيروس ولا طرا واحد لانكونفور ولا واحد السيتوياسيون اللي ما كنتش عوال عليها، ok ça a changé mais maintenant Anna comment je vais changer et comment je vais m'adapter à la situation. Et si moi j'arrive à changer, Farah, ma perception elle va changer et du coup ma façon de voir donc les infos ou là de la période de crise elle va changer. C'est exactement ça. قلتي لو مو كلي، سي لا بيرسيبسيون. كيفاش انايا كنشوف هاد الحاجه، وكيفاش انا بغيت ندخلها عندي. بغيت ندخلها ستريس، بغيت ندخلها تو سكي نيجاتيف، صافي دخلتها ستريس. بغيت ندخلها شي حاجه اللي هي صافي واقعه، اون بو با لا شونجي، وغادي نتادابطاو معاها، اون لاكسبت اي اون سادابت. دونك سي فريمون جوج الحوايج مختلفين. كيفاش كنشوفها انايا؟ كنشوفها شي حاجه خايبه، ناري مصيبه وقعت علينا، ناري غادي نبقاو جالسين في ديورنا ما غنديروا حتى حاجه، ما نتحركوا. الله يسهل عليك، راك لحتي راسك الحافه. الا شفتيها من الجهه الاخرى ديال ايوا راه هادشي اللي كتب الله، غادي نجلسوا في دارنا غنرتاحوا، غادي نديروا شي حوايج زوينين، غنبدلوا من حياتنا، نقادوا امورنا، نعاودوا القرارات ديالنا. هذه عاوتاني حاجه اخرى. دونك سي ناقص و سي لو موان اي لو بلوس. دونك دونك فوالا سي اكزاكتومون سا. الكلمه كلي اللي قلتني هي لا بيرسيبسيون، كيفاش انا كنشوف هاد الحاجه. دونك الا بغينا ناخذ لو مو بيرسيبسيون مع ستريس،
كيفاش نديروا واحد كيف ما قلنا دابا واحد المعادله، يعني الا بغيت انا نخرج بموان دو ستريس في حياتي، نماناجي ستريس ديالي بهاد لي زيكزارسيس اللي قلنا، بهاد البروسيس هذا كامل اللي هضرنا عليه، et avec la perception نخدم غير بلا perception. Qu'est-ce qu'on peut dire. Comment on peut remplacer le pourquoi ديالنا, pourquoi le stress, ديال comment on peut vivre avec ce stress. Tout Waouh. simplement, si je remplace une question que tu veux dire pourquoi avec un comment, je vais avoir accès à des opportunités, à des façons de faire. Alors là, je vais pouvoir même inventer des perceptions جدادين عندي في الحياة ديالي. Donc, je m'auto-questionne et je me dis comment je vais faire. Et dis pourquoi ديالي علاش أنا دابا pourquoi je suis fait le confinement. Pourquoi on vit comme ça? Ok, Oui, comment on vit comme ça réellement? Comment on peut vivre au mieux comme ça? comme ça, Et exactement. je commence à m'entraîner, à entraîner le cerveau d'Yali, rêve le questionnement, alors on les lance des opportunités. Là, des façons de faire, je vais inventer des façons de faire. Oui, oui. Et du coup, la Le, perception va changer. le questionnement حتى هو راه واحد السكيل، واحد الموهبة، شي حاجة اللي خاصنا نتعلموها. هادوك الافكار اللي كيدوروا في راسكم اللي هما سلبيين، ملي تجيك شي فكرة في الراس ديالك حاول تاخدها وحولها دي كيستيون ليك لراسك، وما تبقاش تسول علاش، لا سول كيفاش هذا الاحساس هذا اللي جاني منين جاني، كيفاش نقدر نشوف هذه الحاجه اوترومون، كيفاش نلعبوا بالكلمات ونلعبوا بالطرح ديال الاسئله. غادي تلقى راسك بانه كتحفر في الداخل ديالك وكتجبد شي حوايج اللي انت ما كنتيش واعي عليهم، ما عارفهمش. دونك خديتي فكره سلبيه وحولتيها لاسئله وبقيتي كتفكر حتى لقيتي الجواب ديالك لراسك. راه هادشي اللي كنديرو في الكوتشينغ دايوغ، سي سكون في لو كوتشينغ، سي لو كويستيونمون. كنبقاو ندخلوا بالاسئله حتى كنوصلوا لداكشي اللي هو في الداخل ديالك. دونك كنعيطوا لا بوصول. فوالا اكزاكتومون. دونك راه تقدر هاد ليكزارسيس اي واحد يديرو مع راسو، اي واحد Tout à يديرو مع fait. راسو. Ouais. C'est très facile. Je voulais parler de quelque chose, je l'ai zappé. Donc, on parlait de la perception, on parlait du stress. Et donc, j'ai perdu hada. Il y avait un point important, les comptes ça va venir. Donc, le stress باش نبدلو من باغ اكزومبل شي واحد اللي عايش ان ستريس واحد الفتره، شحال خاصو د الوقت باش يخدم عليه؟ باغ اكزومبل بهاد لي زيكزارسيس وبهاد نقرا راسي ونفهم ونعرف شنو كاين وهذا، باسكو راه ماشي هكذا انا جو شونج ومابقاش مستريس. في نظرك combien ça prend du temps باش انه الانسان يتخلص من لو ستريس اللي هو عايشو باغ اكزومبل في هذه الفتره هذه اللي حنا عايشين فيها؟ Ça va dépendre de أنا بعدا comment je vais m'investir. Je suis prête à m'investir. À quel coût? شحال je vais consacrer de temps pour voyager à l'intérieur d'Yali et pouvoir me libérer de stress. Et comment je fais appel à des habitudes اللي هما جدادين، ندخل عادات جدادين في le quotidien ديالي. Et هاد le changement ديال les habitudes, ça demande du temps. يعني je dois accepter aussi que باش يكون عندي واحد le changement d'habitude ou واحد le changement de pensée اللي غيوصلني un changement de comportement, ça va me demander du temps. Donc ça peut prendre مثلا 2 mois, 1 mois, comme ça peut prendre beaucoup plus. على حسب le degré ديال l'importance عند الحاجة اللي هي مثلا تخلص من ستريس في هذا لو كا ديالي، وعلى حسب l'implication ديالي، وعلى حسب est-ce que c'est urgent ou pas. Et après je me laisse هذاك le temps. On peut pas changer du jour au lendemain. شحال د الناس كيمشيو je fais مثلا واحد la vidéo ديال la méditation là j'entends واحد je regarde واحد la vidéo اللي فيها la respiration, on se dit tiens تخربيقه تقول لي positivité تقول لي انا j'ai posé la question c'est parce que فوالا كتجرب مره جوج كتلقى راسك سا نا با مارشي، كتقول نمشي صافي هادشي غير تخربيق. لا راه هادشي كلشي سا دوموند دو طون. داكشي علاش انايا
بغيتك بغيت. وي. الو. دونك تقطع سا كوبي. اوكي با غاف. دونك دونك كنا كنقولوا يعني ماشي جو كومونس شي حاجه et après si ça n'a pas marché في le premier coup je me dis ça fait راه ساليت راه ما يمكن ça va pas marcher pour moi. بحال لي زوبجيكتيف اللي تيكونوا عندنا مثلا باغي نتعلم واحد اللغه جديده ولا باغي ننجح واحد الامتحان اي فاش نقرب نوصل ليه نقول لا سا دون با راه ما كنفهمش هذا الدرس دونك راه ما غاديش نقدر نكمل الامتحان ديالي. C'est exactement la même chose. Si j'abandonne ديك الساعات, je vais pas pouvoir, je vais pas mériter هذاك le résultat. أصلاً. exactement. ولكن Donc, إلا كملت, je peux avoir quelque chose. دونك il faut pas abandonner. مني تبدا هاد البروسيس ديال انك تخدم على لو ستريس. انا هادشي علاش سولت لا كيسيون باش الناس يفهموا بلي سا برون دو طون. دونك كيسيون اللي كيدوروا باش تقدر. دونك نشوف لي كيسيون اللي ديالي. الو. Allô? Ça a coupé. مسموع الصوت ديالي؟ مسموع الصوت ديالي دابا؟ Oui, d'abord, on t'entend rien, mais كنشوفوك شو صافي. كندوز على لي كومونتير رابيدمون قبل ما نساليو. بزاف الناس اللي قالوا نهضروا بالعربيه guys, il faut partager ce live pour احنا لو سلبيه و alors je pense que دابا وي كنتسمع دابا مزيان. دابا كنسمعو مزيان. اوكي très bien. alors سنة اوكي كلمة أخيرة pour باش نختموا لو لايف. Allô? Oui? اوكي بلوكيو لينا اللايف. دابا مزيان. دابا très bien. اوكي très bien. اوكي دونك كلمة باش نختمو لو لايف غادي نقول اي حاجة في هاد الدنيا
كتكون زوينة إلا عيطنا لي فالور، يعني إلا عيطنا للحب، عيطنا لاكسبتاسيون، عيطنا لا بيانفيونس. وهاد لي فالور هادو كنقدروا نخدموهم في أي حاجة، يعني كو سو سوا ان ستريس أولا اون بانيك أولا اون كاتاستروف. هاد لي فالور هادو ديما تيخليونا مكملين في هاد الحياة، وتيخليو لا بيرسيبسيون ديالنا الحاجات كاملين اللي يمكن يوقعوا، كيفما الحاجة اللي تكون زوينة ولا الحاجة اللي فيها الكارثة كيتشافوا ولكن كيتاكسبتاو بجوج. دونك on nourrit les valeurs ديالنا، on nourrit tout ce qui est bienveillance, tout ce qui est amour. اي حاجه يمكن تعاوننا قد ما تكبرت لي فالور فيا وكبرت القيم اللي يمكن يكونوا عندي، قد ما لا بيرسيبسيون ديالي ولا اكسبتاسيون ديالي لاي حاجه يمكن توقع في هاد الدنيا كتبدل. اي لي فالور مع بعضياتهم elles sont contagieuses. كنخدم على وحده كتعيط لوحده كتشبه ليها، قد ما هما زوينين قد ما هو كيعيطوا لبعض وتيخليو حياتي النظره ديالها زوينه. باسكو لي بروبليم هادي كورونا ماشي كورونا، هادي حاجه اخرى. يوغا دي بروبليم كوم يوغا بزاف ديال الحاجات زوينين. سي انو نو كونسونطري على الحاجات الزوينين والحاجات الخايبين نشوفوا في وسط منهم حاجات زوينين. اون فوا اون فا اكسبتي الحاجات غنشوفوا في الوسط ديالهم دوك الحاجات الزوينين. Tout à fait, tout à fait. Wow, invitation, c'est un plaisir. Merci beaucoup, merci beaucoup. ربي يحفظك. Avec plaisir, avec plaisir. Merci à toi aussi. Merci الناس اللي كانوا هنا. واسبيرون ان شاء الله نعاودوا بزاف جدا ان شاء الله. ديال لا كونيكسيون. شكرا Pas ونشوفكم grave.